السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. جالنا شوية زيتون كده من مصر، فقلنا نعملهم معاكم على القناة بتاعتنا، اوريكم طريقة التخليل بتاعتنا في الزيتون. فجبنا شوية الزيتون زي ما انتم شايفين كده، نوعين مع بعض، تفاح وزيتون من اللي هو البلدي العادي. وقلنا هنعمله بقى نخلله. انا جبت جزرايه بشرتها وشويه فلفل حار كده، كم حبه كده زي ما انتم شايفين. هحط الفلفل مع الزيتون والجزر المبشوره دي زي ما انتم شايفين كده في في الطبق بتاعي، مع شويه فلفل احمر واخضر مجروشين، بشرتهم برضه او ضربتهم في الكبه، مع 5 4 فصوص توم، ومع معلقتين زيت زيتون. وهقلب المكونات دي مع بعضها، وبعد كده هحط اللي انا بشرته ده، الفلفل والجزر والثوم، هحطه على الزيتون والفلفل الحار، هقلبهم مع بعض. هغلف الزيتون بتاعي بزيت الزيتون والخلطه اللي انا عملتها قدامكم دي. ده بس جزر مبشور وفلفل احمر مبشور مع توم، وهقلبه في الزيتون. ماشي، يعني هغلف الزيتون كله بشويه الزيت بتاعي اللي هو الزيتون مع الجزر والفلفل. بعد ما اغلفهم كده كويس، هروح جايبه بقى الطبق بتاعي، هحط فيه اظبط بقى الميه والملح والخل بتاعي اللي هحطه على الزيتون. زي ما انتم شايفين كده انا هحط 6 معالق ملح. ماشي، انا حطيت 6 معالق ملح، هم 4 قدامكم، وزودت كمان 2، حطيت 6 معالق ملح ونص معلقه ملح ليمون. مع نص معلقه اللي حطيتها دي ملح ليمون، ودي معلقه كركم، وهجيب برضو معلقه بابريكا. زي ما انتم شايفين اهو، حطيت معلقه بابريكا ومعلقه كركم و6 معالق ملح وربع نص معلقه ملح ليمون. وده بقى الليمون، انا جايبه ليمون جاهز بحط منه على طول. حطيت كده كوبايه، وهكمل هحط كميه الميه على قد البرطمان اللي هحط فيه الزيتون بتاعي. انا حطيت كده في مقدار 6 كوبايات ميه، يعني كل كوبايه حطيت لها معلقه ملح كبيره، 6 كوبايات ميه. ماشي، هجيب بقى الزيتون بتاعي اللي انا غلفته بالزيت، هروح حطاه في البرطمان بتاعي الاول، وبعد كده هجيب بقى الميه بتاعتي اللي انا حطيت فيها ملح الليمون، وحطيت فيها البابريكا والكركم والملح، وقلبتهم حلو لغايه ما الملح داب كده. واروح حاطه الزيتون بتاعي في البرطمان، وهحط الميه لغايه ما تغطي الزيتون بتاعي في البرطمان. الميه لازم تغطي الزيتون بتاعك. هعبي الكميه كده قدامكم اهو في البرطمان زي ما انتم شايفين. الاول طبعا الزيتون قبل ما اعمل فيه اي حاجه غسلته وسبته في المصفى يصفي ميته خالص، وبعد كده رحت حاطه عليه التتبيله زي ما انتم شايفين كده. اهم حاجه تغسليه، يكون عليه تراب، يكون عليه رمله، تغسليه الاول وتنضفيه، وبعد كده بتروحي مصفياه وحاطه التغليفه دي عليه، وحاطه بقى الميه اللي ملحتها معاكم اهي، اللي هي فيها ملح ليمون وبابريكا وكركم. هملى البرطمان بتاعي، الميه ما لقيتهاش كفت، هحط كمان كوبايه لغايه ما اغطي الزيتون بالميه. كوبايه الميه اللي هزيد بيها هحط لها معلقه ملح برضو. يعني الاول حطيت معاكم هنا 4 معالق ملح، والميه ما كفتش، زودت كمان كوبايتين وحطيت معلقتين ملح، يعني كل كوبايه ميه عليها معلقه ملح. ماشي، ده لسه البرطمان بتاعي ما غطاش حلو اهو زي ما انتم شايفين. زودته اهو، جبت شويه ميه في مقام كوبايتين ميه، وحطيت لهم برضو معلقتين ملح. وهيجي على الوش كده هحط برضو شويه ليمون تاني، عشان ما فيش اي بكتيريا تدخل البرطمان ولا اي حاجه تتكون على وش الزيتون بتاعي. حطيت كمان نص كوبايه ليمون على وش الزيتون. وهجيب ورق لوري، وهجيب كمان اللهم صل على سيدنا محمد، ورق لوري حطيته، وحطيت زيت زيتون برضو على وش الزيتون زي ما انتم شايفين اهو. وهحط معلقتين سكر كمان، عشان الزيتون بتاعي لما يتخلل ما يبقاش السكر بيخليه مقرمش وحلو، ما يخلوش ينهري يبقى طري، بيمنع الهريان بتاعه او الدبلان بتاعه، ما يخلوش ينهري بسرعه زي ما انتم شفتوا اهو. وحبه ورق لوري حطيته بيعمل له ريحه حلوه وطعم حلو. ورق اللوري في اي مخلل بتحطيه بيعمل ريحه وطعم حلو. يبقى انا حطيت مع الزيتون كام ورقه لوري كده، وادي معلقتين سكر عشان يبقى مقرمش وما يتبلش معاك بسرعه ويطرى. وحطيت شويه زيت زيتون على وش الزيتون زي ما انتم شفتوا، وشويه برضو ليمون، نص كوبايه ليمون. ماشي، وهغطي عليه برضو، هجيب ورقه استرتش كده زي ما انتم شايفين كده، وهغطي عليه كويس عشان ما يخشش له اي هوا، لان لو دخله اي هوا هيعمل عفونه معاك وبكتيريا ومش هيبقى حلو.
ماشي زي ما انتم شايفين اهو. هغطيه بقى وهقفل ايه عليه اهو. جبت الاسترتش هروح مغطياه عشان يبقى محكم وما يدخلش له اي هوا خالص. ولازم تقفلي الغطا حلو على البرطمان بتاعك، تجمدي قوي عليه يعني زي ما انتم شايفين اهو. ونرجو بقى ان انتوا تجربوا طريقتنا، طريقة مضمونة وحلوة. واشتركوا بقى واكتبوا رأيكم في التعليقات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.